اسمي ربي كتبني ليك، عرفت ننسى بصح انت unique. Mon rêve تكوني معايا، انا نصلي وانت يا مورايا، نعيش معاك قصة غرام، c'est-à-dire ma femme. خالي، نقول لك حاجة. هضر. انا حشمان. هضر ولا نوض؟ خطبت. ايا. اه ولا. بعد من طريقي. حاودي هذا على الشيطان، قعدي قارعي باكي. تروح تخطب وانا بلا خبر. يا ودي انا كنت باين نديرها لك surprise. ها قعدي. عندي شرط. اللي هو؟ وريني نسابق. خرجي خرجي خرجي. وشنو هذا؟ نسيبي تبوش لها تواليت. هذه حالتي خاطب جديد. شنو هذا؟ نسيبي التلفزيون تاع راهي درت خرخيش. بعدي بعدي. ايش بك هكا؟ سيبي طاح له فمه في البحر، انا نحوس عليه. خالي وش بك؟ لا سيبي تنرفه شوية. ايوه. والله. الله غالب خاطب جديد.